في حياتنا كنحسوا براسنا قويين، ولكن مع العمر كنحتاجوا نوقفوا ونتسائلوا واش فعلا كنديروا اللي خاص باش نحافظوا على صحتنا. الكشف المبكر على سرطان الثدي ماشي غير فحص، راه واحد الخطوة كبيرة لحماية صحتك وصحة عائلتك. واش عارفة باللي وحدة من بين كل 8 ديال النساء معرضة للإصابة بسرطان الثدي؟ ومع العمر الكشف المبكر كيولي ضروري، خصوصا ابتداء من السن 45. 5 دقائق من وقتك كافيين باش تاخدي خطوة نحو الوقاية والحفاظ على صحتك. من بعد 45 سنة خاص كل سيدة دير فحص الماموغرافي مرة كل عامين. هاد الفحص كيمكنها تكتشف أي تغيير صغير قبل ما يولي مشكل كبير. فحص الماموغرافي كياخد غير دقائق من وقتك، ولكن راه يمكن يكون السبب في إنقاذ حياتك. ما تخليش الشك والخوف يوقفك، صحتك غالية وتاج فوق راسك. أكتوبر الوردي، معا ضد سرطان الثدي.